هو مشى يرضع. ها غادي تكمل العقبة وتهود حتى النص وهذيك الساعة انا. انا عندي 140 من هذا الخير هذا. ولا حديته. الخروفه كتشوفوا معنا، غادي نعطوكم السومه ديالها خويا، غير السومه ديال هذه الخروفه الله يكبر بك. هذا 150 جمله، هذا الربع. أربعة ب 150، 1500 درهم، 1500 في جملة. عطاوها لك ولا أنت؟ عطاوها لك. وهادو اللي بجوج، هادو اللي وجههم؟ 171. 171 ألف، 1710 ديال الدرهم. كما كتشوف هادو الخروفات. اللهم يسر اخويا، الله يسر امرك اخويا. امين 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 اخويا، امين. الله يرحمنا العزيز، الله يرحمنا. تحية صباحية الإخوان والأخوات من سوق المواشي، سوق الأربعاء بسيدي اليومي 8 1 2025، أول سوق من هذه السنة. الله يدخلوا عليكم، الله يدخلها عليكم ان شاء الله بالصحة والهنا وطول العمر. وباش ما تمنيتوا الاخوان الاخوات، كما ولفناكم مع الاخوان الاخوات، جولة كيف العاده، جولة كيف العادة ان شاء الله. كنحاولوا نقربوكم من اجواء السوق ومن الاثمنه كذلك. كما كتشوفونا هذا الخير هذا، اللهم بارك، اللي كيتفاوضوا عليه يعني الزبون والبائع ديالو، اللهم بارك. شوفوا شحال عطاو له في هذا الخير. شري ديال الخوت، شريه واقفه، ما يبقاش، ما نبقاش نعطيه 310. بعد داك الثمن ديروا 750 انا نساوي. 800 800. 750 نساوي عليكم، انا نساوي عليكم انا. 150 في زوج. هذا راه ديال 300. قلب اخويا. حميده صاحبي. لا راني عليك. 50 في زوج، قالوا 750 في زوج. جولة الاخوان والاخوات كيف العاده، كيف المعتاد، كما ولفناكم ان شاء الله. ديروا هذه الجولة ان شاء الله ونحاولوا نقربوكم من السوق، يعني قربكم من الاثمنه. شوفوا هذا الخير ما شاء الله. السوق هذا النهار عامر الاخوان والاخوات، السوق عامر والخير موجود ولله الحمد، اللهم بارك. شوفوا هذا الخير ما شاء الله، اللهم بارك. خيرات الله يبارك، ولكن مولاهم يبان لي ما كاينش حداهم. شوفوا السومه ديالهم الصحافة. اذا كان بالامكان. ها هي ها هي. خيرات ما شاء الله، اللهم بارك. تاع الخير هذا، اللهم بارك. مالك رميت كما الحصان. كتشوفوا الخير تبارك الله. نديو السومه، نديو السومه ديالو، تبارك الله. هضره ملي زاد هو يضرب الفوله. تبارك الله، الله يبارك. واه غير الفول كان ياكل. شحال سوا العزيز؟ شحال سوا؟ سوا 540. تبارك الله، يستاهلها يا خويا، 540. انتم غير تصوروا، ما تشريو علينا لا حوال. نشريو اخويا نشريو، اللهم يسر العزيز. ياك اموركم هانيه بعدا؟ الحمد لله. ايوا الحمد لله العزيز، اللهم يسر اخويا، اللهم يسر. الحمد لله مع هذا الشتي هذا اللي طاح، الحمد لله. نستناو. هذه رجاله، لا رجاله في الله، الحمد لله عليها، الحمد لله عليها، احنا الحمد لله على كل حال. هذه راه ما غسلتش. ايوا رجانا في الله العزيز، رجانا رجانا في الله، رجانا في الله، اللهم يسر العزيز. هو جهدو قال لك 500. صافي الا بقات له شي حاجة، الخير هذا، اللهم بارك. خويا غير السومه، الله يعطيك الخير، الا كان ممكن السومه. ماشي للبيع، ماشي للبيع، اللهم يسر. حاولوا نشوفوا الخروفه او النعجه نعطيكم السومه ديالها. مازال هادو خروفات. السومه شريف، السومه ديال خروفات هادو ياك؟ خروفات. السومه ديالهم؟ انت غير الحليب ها. اللي ديال الحشيش شحال الثمن السومه؟ 415. ربع في زوج. بجوج. 400. 207500. 207500 الواحد. خروفات ما عاد ما هرسش ها. اللهم يسر اسيدي، اللهم يسر، اللهم يسر، الله يسر امركم اسيدي. جولة في السوق، كنحاولوا نتقاسموا معكم الاجواء هنايا في السوق ونقربوكم من الثمن. خويا العزيز، غير السومه ديال هذه خروفه يا هي ولدها، السومه ديالها الثمن؟ 245، 2450 درهم. كما كتشوفوا 2450. الله يسر امرك اخويا العزيز، اللهم يسر. كنحاولوا نعطيكم نظره وفكره في السوق، تعيشوا معنا هنا الاجواء ديال السوق. هادو خرفان كما كتشوفوا معنا التجار ان شاء الله، الخرفان مازال صغار وجدوهم معايا. نشوفوا السومه ديال خويا، غير السومه ديالهم شحال هادو؟ 215 في جمله، 2150 درهم، 2150. واخويا هادو وهادو من هنا 247، 2470 درهم. الله يسر امرك اخويا، اللهم يسر. دائما من سوق لبيع المواشي، سوق أربعاء إسلي بوجدة ليومه. 8/1/2025. نشوفوا هذا الخير، ما شاء الله، اللهم بارك. هذا الاخوان عطاو له 5500 درهم، 5500 درهم. غير السن ديالو اخويا، هذا السن؟ هرس. هرس ربع، اللهم بارك. عطاو له 5500 درهم. كما كتشوفوا كنعطيكم 5500 درهم. الله يسر امرك العزيز، اللهم يسر اخويا، اللهم يسر، اللهم يسر. الدنيا غير. انا والله ما كنلغالهم، يلا انا ما نقدرش نسكت بوحدي. حولي ما شاء الله، اللهم بارك. هاد الحولي اللهم بارك، حولي تبارك الله، اللهم بارك، تبارك الله، ما شاء الله، اللهم بارك. 670 كما سمعتوا، 6700 درهم. هذا كاين الخروف، ما شاء الله، اللهم بارك، 670، تبارك الله، 670. تبارك الله، اللهم بارك، تبارك الله، اللهم يسر. 670 ألف ذاك الخروف، ما شاء الله، خروف. نعطوكم السومه ديال هاد النعجه. 285. 285، 2850 درهم، سوات 2850. والثمن ديال البيع ديالها شحال؟ شوفوا 300. 300، اللهم يسر، 3000 درهم الثمن ديالها، 3000 درهم. وهادو اللي في يديك، هادو اللي هنا؟ 220. 220، 220، 2200 درهم. تا هما العجات ديالك؟ ها؟ العجات هادو؟ لا، ثم 40. اربعيات، 2200 درهم هما كما كتشوفوا هنا، 2200 درهم. اللهم يسر، الله يسر امرك اخويا، الله يسر امرك، اللهم يسر، مرحبا. وكما كتشوفوا معنا الاخوان والاخوات، الاجواء هنا في السوق، السوق راه عامر. يا زين العيون يا ودي. هكذا امورك هانيه؟ هشام الجروجي. اه يا ودي اخويا العزيز، كي داير؟ امورك هانيه؟ الله يبارك فيك. شحال هذا الخير من هنا؟ شحال؟ 340. 340، 3400 درهم، 340. وهذا عطاونا 80، هذا عطاونا 80، هذا 340. 340. 340. 340 الف. هانتوما كما كتشوفوا 3400 درهم، يعني في زوج. فيها جوج بالحوار، عطاونا 80 فيها ولا عطاونا 280. عطاو له 280 الف. جملة ما كانش. 280 الف. جبتهم من الدار. 280، اللهم يسر. 280 الف عطاو له. نشوفوا جهة الماعز، شوفوا هاد الماعز، هاد المعزة هادي حليب، عندها جوج ديال الوليدات ديالها، اللهم بارك. خويا، غير السومه ديالها هادي، الثمن ديالها، الثمن؟ 480، 4800 عطاوها لك ياك العزيز؟ وانت شحال كتقول الثمن ديال البيع؟ احنا نقولوا 5200. 5200، 520 الثمن ديال هاد المعزه. هاد المعزه حليب، راه عندها جوج وليدات، 5200 درهم. الله يسر امرك اخويا، الله يسر امرك. اللهم هذا كاين عتروس ماشي ديالك؟ لا، ماشي ديالي. جديد، تبارك الله. ايه حق عاشوري عاشور. تبارك الله. كنحاولوا نعطيوكم الثمينة ديال الماعز الا كان ممكن بطبيعة الحال، يعني الملك ديالها غير كان مسموح الثمن ديالها، غير السومه. 85. 85، 1850 درهم. الله يسر امرك اخويا، اللهم يسر. حاول.